Salam alaikum, et نكملوا la série d'exercices في الدرس ديال le dosage direct. On dose l'exercice 3. Alors في هذا l'exercice غادي نستعملوا دابا le dosage باش نحددوا هذا le nombre y. Alors la formule de sulfate de fer 2 hydraté ماشي anhydre, alors hydraté عطاونا la formule ديالها. On se propose de déterminer la valeur du nombre y, يعني le nombre ديال les molécules d'eau. Alors, on dose un volume de 10 ml d'une solution de sulfate de fer 2 hydraté de concentration massique. Alors, on a la concentration dialo par une solution S' de permanganate de potassium de concentration C'. On a la valeur dialo. Alors, la valeur c'est 0,125. Alors, on va dire 1,25 fois 10 à la puissance moins 2. Alors, pour oxyder tous les ions de fer 2, on doit ajouter un volume V' est égal à 16 ml de la solution S', يعني la solution de permanganate de potassium à la solution S. يعني هنايا pour oxyder tous les ions, يعني باش ما يبقاوناش هاد les ions de fer 2 في هاد la solution شحال خاصنا نزيدو ديال هاد la solution de permanganate de potassium, c'est 16 ml. Alors هذا c'est le volume à l'équivalence. À écrire l'équation de la réaction de dosage. Alors هنا أول سؤال يعني مباشرة أنكم تكتبوا l'équation de la réaction de dosage. يعني أول حاجة راه خاصكم تعرفوا بأنها غادي تكون واحد la réaction d'oxydoréduction. لأن قالوا لنا pour oxyder tous les ions de fer 2 يعني غادي تكون واحد la réaction d'oxydoréduction. خاصكم تعرفوا les couples اللي غادي يشاركوا في هاد la réaction. تكتبوا les deux demi-équations ديال l'oxydoréduction. عاد تقدوا انكم تكتبوا l'équation de la réaction لان ما تزربوش وتكتبوها دغيا لان l'équation هي اللي غادي تعتمدوا عليها في لو طابلو دافونسمون هي اللي غادي تعتمدوا عليها باش تحددوا لي كونتيتي د ماتيير لي كونسونطراسيون اكسيتيرا. يعني الا كانت عندك l'équation غلطه من الاول راه كلشي غادي يكون غلط. يعني كنمشيو غير بشويه نحددوا لي كوبل اللي كاينين اللي غادي يشاركوا نكتبوا لي دو دومي équation وعاد نستنتجوا l'équation de la réaction. لو باش نكتبوا لا دومي ايكواسيون الاولى الوغ هنا قالوا لنا بور اوكسيدي يعني هاد لي زيون دو فير 2 غادي توقع عليهم واحد لوكسيداسيون يعني اف او 2 غيكون هو لو ريدكتور يعني باش توقع واحد لوكسيداسيون. الوغ لوكسيداسيون هي واحد لا بيرت ديال لي زيليكترون يعني اف او 2 غادي يفقد واحد الالكترون باش يعطينا اف او 3 يعني لو كوبل اللي غادي يشارك هو اف او 3 اف او 2 هذا هو لوكسيدون هذا هو لو ريدكتور. بالنسبه للكوبل الثاني هنا عندي سوليسيون دو بيرمانغانات دو بوتاسيوم. الوغ غادي يشارك لو كوبل اللي كيتكون لي زيون بيرمانغانات و لي زيون مانغانيز. الوغ هذا هو لوكسيدون وهذا لو ريدكتور. بويسك هنا غادي يتفاعل هاد لو ريدكتور الوغ مع من غادي يتفاعل ضروري مع لوكسيدون ديال لو كوبل الثاني. بالنسبه لا دومي ايكواسيون باش نكتبوها الوغ راه فايتنا خدمناها. رجعوا لو كور ديال لي رياكسيون اوكسيدو ريدكسيون راه كتبنا هاد لا دومي ايكواسيون يعني ورينا لي زيتاب باش كنلقاو هاد لا دومي ايكواسيون. هنا عندي 5 الكترون الوغ هنا غادي نضرب في 5 وبالتالي غادي تكون عندي لا رياكسيون دو دوزاج. الوغ غادي تكون 5 اف او 2 بلس ام ان او 4 موا بيسك هنايا راه 1 كنضربو في 1 بلس 8 اش بلس كتعطينا 5. الوغ ما نساوش هنا هاد 5 راه كنضربوها في كلشي. الوغ 5 اف او 3 بلس ام ان يعني كنجمعوا هاد لي رياكتيف وعاوتاني كنجمعوا لي برودوي باش كنلقاو هاد لا رياكسيون دو دوزاج. D'établir le tableau d'avancement de la réaction, puis déterminer la quantité de matière des ions de fer 2 utilisés lors de ce dosage. Alors, بالنسبة le tableau d'avancement, كنكتبوا la réaction équilibrée. Alors, هنايا في l'état initial, l'avancement est égal 0. هنايا l'état intermédiaire x à l'équivalence. Alors, هنا l'état final كناخدوها هي à l'équivalence. علاش؟ لأن كنحتاجوا هاد l'équivalence باش غادي نحددوا هاد la quantité de matière. Alors هنايا بالنسبه لا كونتيتي د ماتيير في ليطا انيسيال الوغ هذه هي اللي غادي يطلبوا منا اننا نحسبوها. بالنسبه ليكيفالونس الوغ هنا كنديرو اكس ايكيفالون بلاصه ما نديرو اكس ماكس الوغ هنا غادي نديرو اكس ايكيفالون. بالنسبه لا كونتيتي د ماتيير ديال ام ان او 4 موا
هي لا كونتيتي دو ماتيير اجوتي، لان هي كاينه في لا سوليوشن تي 30. الوغ في لا سوليوشن تي 30 هو اللي كنزيدو على هاد لا سوليوشن هذا. يعني دابا راه خصكم تخيلوا داك لو مونتاج كيفاش داير. يعني راه عندي واحد لا بيغيت اللي فيها لا سوليوشن دو بيرمونغانات دو بوتاسيوم، غنبداو نزيدوهم على هاد لا سوليوشن اللي كيكون في واحد لو بيشر. يعني هاد لا كونتيتي دو ماتيير ديالها كنزيدو اجوتي، يعني اللي كنزيدو على هاد لا سوليوشن هادي. يعني خصكم تكونوا ضابطين الدرس ديالكم وقارينو مزيان باش تفهموا شنو كنديروا في هاد لو طابلو. لوغ بالنسبه ل H+ بويسك عندي هنايا واحد لو ميليو اسيد، باش تكون عندي هاد لا رياكسيون كيكون عندي ميليو اسيد. الوغ هنا كنكتب اون اكسي، يعني كيكون بوفره. حتى بالنسبه لا موليكول دو، يعني هنايا لو راه عندي واحد لا سوليوشن اكوز، وبالتالي راه كنكتب هنايا اون اكسي، يعني كيكون كثير. الوغ هذا هو لو طابلو دافونسمون كيما كنا كنرسموه قبل. الوغ هنايا بلاصه ليطا فينال راه هي ليكيفالونس كناخدوها، وهنايا اكس ماكس كنكتبو اكس ايكيفال. اور 2 ولا لا بارتي الثانيه ديتيرميني لا كونتيتي دو ماتيير دي زيون دو فير 2. الوغ هنا غادي نخدمو هاد ليكيفالونس. الوغ حنا كنعرفو في ليطا ديكيفالونس بان لا كونتيتي دو ماتيير ديال لي دو رياكتيف يعني كيكونوا بجوج دي رياكتيف ليميتون، يعني لا كونتيتي دو ماتيير ديالهم ا ليكيفالونس est égal 0. ou la quantité de matière à l'équivalence de Fe2+, alors il y a la quantité initiale moins 5x équivalent. La quantité de matière à l'équivalence de MnO4 moins, alors il y a la quantité de matière ajoutée à l'équivalence moins x équivalent. alors هنايا غادي نكتبوها، غادي نجبدو شحال هي x équivalent. alors غادي نلقاو بان la quantité de matière يعني هذه كتساوي هذه، يعني la quantité de matière de Fe2 plus divisé par 5. alors هنايا ما نساوش نخدموا هاد لي كوفيسيون، يعني راهم مهمين وكنحتاجوهم. alors divisé par 5 est égal la quantité de matière ajoutée ديال MnO4 moins. alors هنا طلبوا منا اننا نحسبوا لا كونتيتي دو ماتيير. alors بالنسبه لا كونتيتي دو ماتيير د MnO4 moins، alors ما عنديش لا كونتيتي دو ماتيير، مي عندي لا كونسونطراسيون ديال لا سوليوشن وعندي لو فوليوم اجوتي على ليكيفالونس. وحنا كنعرفوا بان لا كونتيتي دو ماتيير هي لا كونسونطراسيون فوا لو فوليوم اجوتي. alors لو فوليوم اجوتي على ليكيفالونس هو في بريم، وبالتالي غادي نلقاو بان لا كونتيتي دو ماتيير est égal 5. alors هنايا 5 سي بريم فوا في بريم، يعني هاد لا كونتيتي دو ماتيير عوضناها بسي بريم، يعني la concentration de la solution de permanganate de potassium fois le volume ajouté à l'équivalence. donc غادي نعوضو بلي فالور اللي عندنا. غادي نلقاو la quantité de matière initiale ديال Fe2+ هي 10 à la puissance moins 3 mol. alors 3 calculer la concentration molaire des ions de fer. alors دابا عاد غادي الا عرفنا بطبيعه الحال la quantité de matière راه غادي نعرفو la concentration. داكشي علاش قلنا le dosage هو لو بوت ديالو هو دو ديتيرميني اما لا كونتيتي دو ماتيير ولا لا كونسونطراسيون بحال بحال. او بالنسبه لا كونسونطراسيون هي لا كونتيتي دو ماتيير ديال Fe2+ ديفيزي بار لو فوليوم ديال لا سوليوشن. لو بالنسبه لا كونتيتي دو ماتيير هي اللي لقيناها هنايا، لو فوليوم هو اللي خديناه في الاول هو 10 مليلتر. دونك غادي نلقاو لا كونسونطراسيون ديال Fe2+ c'est 0,1 mol par litre وهي لا كونسونطراسيون ديال لا سوليوشن. alors علاش هي لا كونسونطراسيون ديال لا سوليوشن؟ لان فاش كندوبو هاد لا كومبوزي يونيك فلو كيعطينا لي زيون. alors بالنسبه الا بغينا نحسبوا لا كونسونطراسيون افيكتيف دو Fe2+ راه هي لا كونسونطراسيون ديال لا سوليوشن. راه شفنا هادشي في الدرس ديال لي سوليوشن الكتروليتيك. ومن بعد طلبوا منا اننا نلقاو لا فالور دو y. الوغ بالنسبه ل y باش نلقاوها غادي نستعملوا هاد لا كونسونطراسيون ماسيك، راه مازال ما استعملناها. لو هنا حسبنا لا كونسونطراسيون ديال لا سوليوشن ديال هاد لا سوليوشن دو سولفات دو فير 2 وعندنا لا كونسونطراسيون ماسيك ديال. الوغ من هنا ممكن انني نستنتج لا ماس مولير. الوغ بالنسبه لا كونسونطراسيون كنعرفها هي لا كونسونطراسيون ماسيك divisé par la masse molaire ديال هاد لو كومبوزي ionique. alors la masse molaire
est égale la concentration massique divisée par la concentration molaire. Alors, بالنسبة la concentration massique راه عندنا هي 27,8. بالنسبة la concentration molaire هي اللي لقيناها 0,1. Alors من هنا غادي نستنتجو la masse molaire ديال هاد لو composé unique. Alors غادي نلقاو سي 278 grammes par mol. Alors من جهة أخرى la masse molaire ديال هاد لو composé. Alors هي la masse molaire ديال Fe plus la masse molaire ديال le soufre plus 4 fois la masse molaire d'oxygène plus 2Y fois la masse molaire d'hydrogène plus Y fois la masse molaire d'oxygène. Alors هادو معروفين. la masse molaire de fer هي 56, de soufre هي 32, بالنسبة l'oxygène هي 16. alors غادي يبقى هنايا l'inconnu ديالنا هو Y. alors هاد la masse molaire غادي تعطينا هي 152 plus 18Y ولقيناها حنا est égal هاد لا فالور هادي وبالتالي كنجبدو من هنا Y. alors هي 278 moins 152 divisé par 18. alors غادي نلقى هاد لو نومبر Y وبالتالي لا فورمول ديال هاد لو كومبوزي يونيك كتولي هي FeSe4 7H2O يعني كاين 7 موليكول دو. يعني هنا استعملنا لا تكنيك دو دوزاج pour déterminer le nombre Y يعني باش نحددو لا فورمول ديال لو سولفات دو فير 2 hydraté.